معكم من مطار بيروت متجهة صوب الأردن. موعدنا لحفل مهرجان الشبيبة الدول الأردني هيدا السبت. كونوا كتار على الموعد، بحبكم كثير. الله. عم بحكيكم من مطار الأردن بعد مواصلة من بيروت لمشاركتي بمهرجان الشبيبة الأردني هيدا السبت الساعة 8 المساء. بشكر سيادة الشريفة على هيدي الدعوة المميزة، وإن شاء الله بدي أعمل جولة سياحية على الأماكن الأثرية بالأردن. انطروا أحلى الأخبار، بحبكم كثير. بدنا نولع الجو اليوم، يلا. يا صباح الفل، يا صباح الأناناس، على عم الكل وحبيبي وسيد الناس. نحنا لبعض خلينا وما في قوة تفرقنا، وحده الحب بيجمعنا ويدوم الوفاء. اللي خبرني داخلك شو بعمل تا ما اشتاق لك، خبر علي بيلبق لك مثلك ما حدا. لو بالذهب شنشنوني شنشنة، ختم الألماس بإصبعي. لا لا مية ضرب بيضرب قلبي لما أشوفك يا حبيب قلبي. أنا هلأ بالمدرج الروماني، انطروني بكرة على الساعة 8 المساء بمسرح السقاف الملكي. كونوا كتار، بحبكن كتير.